السلام عليكم، تحياتي جميع المغاربة الأوفياء أينما وجدوا تواجد داخل المملكة وخارج المملكة المغربية الشريفة، وتحية للأشقاء والأصدقاء ديالنا أينما تواجدوا. عيد المسيرة أو الذكرى المسيرة الخضراء المجيدة 48، وكنتمناو التنمية والازدهار للمغرب كامل وبالأخص المناطق الجنوبية للمملكة المغربية. هاد الأسبوع بزاف ديال المغاربة ولاو كيتسائلوا على واحد القضية، الفكرون جا للمغرب، شي تيقول لك ما يجيش، يقول لك يجي. فين كاين المشكل يجي الفكرون للمغرب؟ هو سائح يماني الأصل، بريطاني الجنسية، جا كيتسارى في واحد البلد، مرحبا به. فين كاين المشكل؟ كواحد الرقم من العدد الملايين اللي كيجيو للمغرب. اذا هنا عادية القضية. وبزاف عاوتاني قالوا كيفاش ان ياسر جا حتى هو ويهبط للعيون والصحراء المغربية، عادي. فين كاين المشكل؟ ان شي ولد المغرب راه بحال اللي يهبط للعيون، بحال اللي مشى لكازا، بحال اللي مشى لوجده، بحال اللي مشى فهمتيني لطنجة، بحال اللي مشى لزاكورة، بحال اللي مشى لورزازات، بحال اللي مشى لتيزنيت، بحال اللي مشى لطنطان، بحال اللي مشى للعيون، بحال اللي مشى للداخلة بوجدور، عادي هادشي. ولكن ماشي موضوعنا هذا، لان هادشي كامل هادشي لحد الان عادي. حنا كنتكلموا على واحد الحاجة، هنا هاد الرسالة وبالاخص المتابعين ديال ياسر، كتقولوا إخان على السردينات وعلى القرعي ومن معهم، هادشي زوين، حنا معكم في هادشي. ولكن الفيديو راه موجود، نلقاكم مع واحد الفيديو دابا نلقاكم وتشوفوا. ولكن واش نقولوا عليه إخان ولا لا؟ شوفوا هاد الفيديو الله ينوركم. ها هو عبد النبي واخ محمد تا هو العز ونصر تا هو استقبلنا هنا، هو من المقيمين بمدينة العيون و يويسن تمازيرتي ويسن تيزني تيربي وضيف عبد النبي ضيف عنده ما شاء الله. تحياتي ولي العهد صاحب، شكون هو ولي العهد؟ المهدي. اش فارس اش من المهدي؟ بغيت زعما تقولبني. اذا ها الجمال اللي خويا ياسر الله ينورك. شنو الفرق ما بين اخان المواقع واخان الواقع؟ وهذه رسالة للمتابعين ديالك، خدموا شوية عقلكم. السردينات تقولوا عليهم إخان، وفعلا هما إخان. علاش؟ لأنهم كيستضفوا وكيساندوا القرعي. حنا رغم داكشي اللي داز مع ياسير وبعض الإخوان، mais رجعوا للطريق ورجعوا للصفوف ما بين المغاربة، ما بغيناش نهضروا على داكشي، لأن قلب بيض تا مغربيت، حنا كل ما يوحد المغاربة نحن معه. ولكن باش انك تهاجم وحدين علاش جابوه المنصات ديالهم وجابوه اللايفات ديالهم وكيدعموه، وفي نفس الوقت كتمشي تتلاقى مع اخانات ديال الواقع ديال الفكرون اللي مع الفكرون. راني سولتكم داك النهار اين بومهدي، ما موقف بومهدي من الاخان؟ تهربتي، هذا هو جا الوقت اللي كان السردينات كيطلعوا معاه وداك المنبطحين كيطلعوا معاه وكيدعموه في المواقع، ولكن راه بومهدي كيجيبو للدار، بومهدي تيخدم له الشيفور، بومهدي كيساليه، بومهدي كيميزي عليه. اذا اللي كانوا هما اخانات ديال المواقع، فبومهدي. والعائلة ديالو يخاند الواقع. اذا كيفاش ياسير هادشي؟ انا ماشي ليك انت، الاخوان المتابعين ديالك شرحوا لينا شنو معنى هادشي. يلا تحياتي لكم.